معناتها سي كونتر هاي به كوندنساتور معناتها باش تلقاها هكا هنا نورمالمون هكا. هو لا هو جي لا مش غادي جي المهم اون سيري هما هكا اون سيري هكا اون سيري. المهم جي معناتها معناتها محطوطه لنا اللي شو لا شو اسمه معناتها الكوندنساتور محطوط اللوطه، الكوندنساتور محطوط اللوطه. لا نقصد اللوطه في اي غاديك اي شو الفرق؟ اي نعرف كلها سريه اما جيست معناتها باش نحاول نقول لك شو هاي هاتوا نبدلوهم. وعندك به شو وعندك مسيو كا الفوق هكا وهكا وكا الفوق به وجست حط كا لهنا اي لا في المعناتها الوسط في الوسطي غادي زوز دوراك هكا به ومش عارف حتى به وما مش اسمه حتى معناتها فوا 1 وفوا 2 فوا 1 وفوا 2 اي به شوف الفوا حطيتها فوق الريزستور على اليمين فهمت كيفاه معناتها هكاك به والفوا 2 معناتها بغليل عليها من اللوطه لهنا هكا هاي غادي كاي الفوا 2 هاي نقص الماس محطوط الماس محطوطه لهنا لا اللي عامل هكا اي غاديك سنه غاديك اما مش هبط اللوطه غاديك اما هبط اللوطه ولا اللوطه مش مشكله معناتها الماس البر نيجاتيف هذه معناتها الماس هذه هاي معناتها شنو الاي ما ماشيه من معناتها البوزيتيف والنيجاتيف ماشيه طالعه لفوق الاي طالعه نتاعها كيما الاولى هنا هكاك مليك به وين وصلنا قال لي un oscilloscope numérique est utilisé pour suivre l'évolution temporelle de deux tensions du circuit on voit une et on voit deux. À la date T0 égale à 0 secondes, le condensateur هذه مش الكلمة مش ظاهرة étant ظهر لي préalablement déchargé. ايش معناتها préalablement هو؟ معناتها او بريالابل معناتها وقت بدينا الاكسبيريونس نتاعنا معناتها كي جبنا الكوندنساتور هذا قبل ما نسكروا معناتها قبل افون دو فيرمي لو سيركوي كوندنساتور ديشارج الي ديشارجي معناتها الشارج ديشارجي قال لي on ferme l'interrupteur K et l'oscilloscope enregistre les tensions dont l'évolution temporelle sont traduites par les courbes données figure 2. Ben ça لازم نرسم الفيجور نورمالمون باش تلقى هكا عندنا هنا الطون هكا ولا اي هنا عندنا لي طونسيون بالمعناتها ملي سكوند اي عندنا لي طونسيون هذيك عندي الفي محطوط تلقى كورب باش تلقى واحده اما المشكله هذه اللي ما سببش قد هكا ولا لقيتها هكا ولا اي كيك واحده اخرى نورمالمون واحده اخرى تمشي هكاك اما لي فالور تو كيفاش باش نقولهم لك انا فيهم في الاقل كيما فيهم انا كي تفهم الكور من بعد طلعهم لي فالور واحده هاي وين حتى به دوني فيغور به تو قال لي préciser les tensions avec des lettres en indice mesurées dans ce montage indiqué sur le schéma la flèche tension représentant en convention récepteur. La tension UC au borne de condensateur هكا به ليش قال لي به انا كي عملت انا عامل سنوين الجيسيسيان اللي خدمته لحظه هكا فيزيك جيسيسيان كيرسيس دو به اصل كيفاش عملت مسيو به حطيت الاي نتاعي اللي ماشي الفوق به وحطيت سنه وحطيت انا كيفاش عامل شو اسمه تعرف مسيو معناتها كيفاش نقولوا اللي معناتها وين معناتها ماشي السيركوي كيفاش ماشي اخترت معناتها كدوره عرفت الكدوره اللي في الوسط حطها الدوره حطيت عليها بوزيتيف نص الباركور تاع الماي هكاك حطيتها ماشي على اليسار عملتها هكا ولا بالعكس العكس حطيت الماي اخترتها هكا هكاك باهي هاي حطيت هكاك به وحطيت دونك اليو ار تاع الفوق على خاطرها دونك شوازي سيت ماي سونس دو باركور هكاك به حطيت معناتها اليو ار معناتها اليو سي عكس الاي بيان سور على خاطرهم ريزيستور دونك كونفونسيون ريسبتور على خاطر معناتها لا ريسبتور دونك خاطر الاي هذيك باش تمشي باش تجي لهنا هكا سونس تاع الاي باش يكون هكا بيسكو الكوندنساتور ذوكم ريسبتور دونك عكس معناتها لي تونسيون اللي باش تصورهم اللي قال لك صورهم لي هو دونك كيفاش باش تصورهم
حطيت انا اليو ار الفوق طالع الفوق واليو سي ماشي على اليمين. هذه اليو ار. هاي واليو سي ماشي على اليمين. ماشي على اليمين والاو هيك موجوده. هذيك الاو هيك. باهي وسميتهم حطيت انا اليو ار اللي هي معناتها لا تونسيون دو ريزيستور. هاي واليو سي هي حطيتها يو بي ا واليو سي حطيتها يو بي ا. وين البي؟ وين لي بوان هما هنا؟ اي باهي البي على اليمين والا على اليسار. البي وين هنا؟ اي غاديك البي. هاي هذه بي. اي معناتها البوان هذا هو البوان بي. اي والا على اليسار. هذه غيلوطه. اي غاديك. اي وباهي والمسيو الفوق هذيك دي. هنا دي اون ايفيت لو بوان سي. علاش؟ خاطر عندي كوندونساتور كاباسيتي نتاعو سي. هذاك علاش نعملوا ا بي تي. فهمت هيك. اي حطينا دي غادي. باه دونك مادام خاطر مثلا خاطر معناتها يقول لك كيفاه هي معناتها استنى شنو لي طونسيون؟ شنو لي طونسيون اللي قاسم؟ لو فوا اون سي طونسيون اللي قاسم. شنو فهمتش؟ اقرا الكيستيون. اش قال لك؟ عاود اقرا الكيستيون. به قال لي préciser les tensions avec des lettres en indice mesurées dans ce montage. صحيح. معناتها هو قاس حسب الشمال هنا، حسب السيلوغرام اللي عندي دو طونسيون، واحده حمراء واحده زرقاء. قاس دو طونسيون هكا. هو قاس دو طونسيون هكا ولا؟ اي طونسيون الحمراء شنو هي؟ نتاع نتاع اللي هي يو ا دي. يو ا دي. اي به يو ا دي. لا يو دي ا. دونك ديما الحرف الاولاني وين ماشي الفلاش هكا ولا؟ اي صح. دونك هو قاس الطونسيون الاولى. هذه الطونسيون الاولى هذه قاس. هاي الطونسيون هذه قاس اللي هي ما بين هذم الزوز، اللي هي نفسها ما بين هذاك هكا ولا؟ شو اسمها؟ يو دي ا. قاس طونسيون يو دي ا هكا ولا؟ اي والطونسيون الثاني هي هاي لهنا ما بين هذه وهذه يو بي ا. الطونسيون الثانيه هي اللي احنا سميناها يو سي لهنا، اللي هي يو بي ا. افيك دي لتر اون انديس. هاكم دي لتر اون انديس. معناتها عطيت واحده بركه حطيت انا اليو سي هي يو بي ا. ايوه وهذه الاو هي يو دي ا. الاو هي يو دي ا. هذا البوان دي هذا وهذا كيف خاطر انا ما فماش دي بوان. داكور. هذوكم معناتها استنى مش معناتها ذي الاجابه على شنو بالضبط؟ معناتها الريبونس نتاع شنو بالضبط؟ تاع خاطر قال لي هو سمي لي لي طونسيون اللي قاسم اون يوتيليزون دي لتر اون انديس. ما هذاك اش معناتها عند لتر اون انديس هي الاي. معناتها الشيما هذا هو بالعاني راهو بدو هكا صعب. كيفاش نردوا سهله؟ نردوا سهله كيما انا صورته من الاول. باش نصور هذوما اون سيري ولا كوندونس هذا اي هذوما اون سيري نحطهم ورا بعضهم هنا. دونك نحط هذايا الديبول جينيراتور وأون سيري عندي هكا وهكا ونربطهم بخيوط هذوما. فوالا. اي مسيون سيري تولي معناتها فما حتى فرق. شيخي تولي مثل يو ا دي يولي يو دي ا. لحظه يوسف. الفوقاني البوان دي وين؟ هذا البوان دي. البوان دي وين؟ اهو ما بين بي هنا دونك هنا حطيت ماس هكا ولا؟ معناتها قست انا قست الطونسيون هذه والطونسيون هذه هكا ولا؟ هذه لا فوا 1 وهذه هنا لا فوا 2. صحيح. دونك هذه شنو هي؟ يو بي ا وهذه يو دي ا. سهل الشيء. ما هو بالعاني يعمل لك مونتاج هكا ماشي يضيعك. داكور. فهمتك. وانا ما كنتش نعرف اصلا ماهوش نول هنا ماهوش عقد هذايا. دونك هو البوان بي. فهمتني؟ دونك الشيما هكا يولي اوضح ليته. باهي. دونك عندنا لي دو طونسيون كما قلناهم. دونك هما يو دي ا وقرن دو لونسومبل هنا اللي هي ايكال او. خاطر الطونسيون هذه هي بيد الطونسيون هذه. وعندي الطونسيون دي وبورن دو كوندونساتور احنا من سميناها يو سي اللي هي يو بي ا. يو بي ا اي. داكور هكا. دونك نبدا نسميهم اللي يبدا الفلاش. اي بالطبيعه الحرف الاولاني وين ماشي الفلاش. باهي باهي وحطيت انا كيفاش معناتها الالكترون يمشيو خاطر مادام خاطر شو اسمه الاي تمشي معناتها البورن بوزيتيف ولا حطيت انا معناتها حطيت العالم. دونك الاي تخرج ديما من البورن بوزيتيف تاع الجينيراتور. اي وتمشي البلاك بوزيتيف لي زيليكترون. اي شبيه معناتها الزيليكترون يخرجوا منا ويجيو لنا هكا يعملوا دوره هكا. اي معناتها البلوس يكون على اليمين معناتها على اليمين. الاخرى قال لك البلوس هي شيء. استنى خلينا نشوف صور بالكدا. به ما قال لي هو préciser les tensions avec des lettres en indice mesurées dans ce montage indiqué sur le schéma la flèche tension représentant en convention récepteur.
En convention. أي en convention récepteur معناتها لازم التونسيون والاي يكونوا دو سونس اوبوزي. شنو اي ما سي بون جاوبنا به التونسيون الاي هكا هاي الاي هكا الاي هكا يعني هاي الاي هكا ولي تونسيون هكا دونك صحاح هذوما كل صحاح جاوبنا به تونسيون به وين هي convention به قال لي la tension UC au borne du condensateur هكا هكا وليش قال لي انا زدت وحدي حطيت باش نحط لنا البلاك بوزيتيف والنيجاتيف اي اللي هي ما صحيحه اللي قلت هكا ولا اللي هي على اليمين الشارج تاع الكوندنساتور وين دونك لا شارج دو كوندنساتور هنا تابع البلاك اللي على اليمين البوزيتيف واللي على اليسار النيجاتيف هذيك تسمى لا شارج دو كوندنساتور اي خاطر هي بالاتفاق شو نقولوا هي هي لا شارج دو لا بلاك كي ريسوا لو كورون داكور معناتها هي باش تكون هذه معناتها الشارج بوزيتيف هنا نيجاتيف اي ونيجاتيف اي ومعناتها الالكترون يخرجوا من النيجاتيف يمشوا للبوزيتيف الالكترون من هنا من الجنراتور اي من الجنراتور معناتها ماشي هذه البور نيجاتيف تاع الجنراتور وهذه البور بوزيتيف اي معناتها اي معناتها ديما يخرجوا من النيجاتيف يمشوا للبوزيتيف هنا بار انفلونس هنا يتعدوا يكملوا هكا عكس الزترا عكس الاي به توش به ما كملت جيت خذ لك قلت لك ايش فهم معناتها قلت لك اللي معناتها البريمير فهمت تو ديكور اي به قلت لك ديكور اي بي دو لا فيغور 2 انا الحمراء ولا الزرقاء الاه هي الزرقاء معناتها هذه لا كورب هذه لا كورب بي المهم بيتي ما يقلقش اي مش مشكله هذا نبدلوه به اش قال لي هو جي قال لي décourbe A et B de la figure 2, quelle est celle qui correspond à la tension aux bornes du condensateur? Justifier la réponse. قلت له أنا A هي معناتها تيجالة UBA. ولا معناتها correspond ولا حاجة والبي correspond على معناتها على هي شو نقول لك به أنا قلت خاطر كيف لو تونسيون دو جينيراتور est toujours constante. لا تونسيون لا كتبتها لا واحد قلت انا نسمع فيك باش تقول لي تو ما اي ليه انا كتبتها لا دونك باش كتبت مسيو باش كتبت بالضبط قلت ان لا تونسيون دو جينيراتور est toujours constante or اللي ولا or que la tension de condensateur augmente dans la décharge معناتها قلت انا معناتها دون لا شارج رد بك بعدين نشارجيو ليه الديشارج يا اخي تطلع هي في الديشارج تطلع بعدين نشارجيو يا ودي هذيك رب هذه سي لا كورب دو شارج قال لك راه من الاول جبت كونتونساتور ديشارجي بريالابلمون نو شارجي وحطيته هنا دونك معناتها هذا مونتاج تاع شارج مش ديشارج صحيح هي قاعد يتعامل مع حطوا الجينيراتور ديشارج اي كلامك صحيح فقلنا كونتونساتور شو هو يلعب دور جينيراتور داكور شارج دونك انا كيفاش باش تقول ما كلامي صحيح ولا مسيو اللي قلته انا تو ايش قلت تو الكورب الكوريسبون على اليو بي اي بوركوا والكورب على خاطر قلت على خاطر انا قلت معناتها la tension de condensateur augmente dans le charge au cours de la charge حتى هذه لا اوغمونتي حتى هنا لا اوغمونتي ليه لا اوغمونتي كان زيرو ولات هذه صحيح زوز دونك لي دو تونسيون elles ont augmenté علاش انت اخترت هي الكورب هي يو بي علاش مش البي اذا كان باش تقول لي الجوستيفيكاسيون هذيك شنو نقول لك انا نقول لك لي دو تونسيون اون اوغمونتي او كور دو طون صحيح هي معناتها ما قنعتنيش هي اما معناتها في بين معناتها الاو تقدم معناتها كونستانت ولا لازم تقنعني كيفاش نقرا اولا باش نحط هذاش يتسمى من الزيرو للاو سي ان échelon de tension la tension UDA passe d'une manière discontinue mathématiquement من الزيرو للاو donc elle correspond à la tension aux bornes du générateur UDA par élimination تقول لي الكورب هي la tension aux bornes du condensateur par élimination فهمتها ولا؟ ما عاودي بالضبط. مش قلنا إيشلون دو تونسيون، شو معناتها إيشلون دو تونسيون؟ بالنسبة للكورب بي، شنو نلاحظ؟ بور تي
inférieur à 0 ايش عندي؟ عندي U dA égale à 0 فولت هكا ولا؟ هاي ومن بعد pour T supérieur ou égal à 0 عندي U dA égale à E فولت E فولت اللي هي 6 ولا 12 ولا ما يهمنيش داكور؟ عندي لهنا عندي la tension U de A passe d'une manière discontinue d'une valeur à une autre هكا ولا؟ صحيح طلعت فيه ده يتسمى un échelon de tension d'accord؟ donc لهنا عندي U de A mathématiquement n'est pas continu نحكيو math n'est pas continu en 0. D'accord? Deux points. C'est un échelon de tension. Donc, échelon de tension. D'accord? Puisqu'elle est égale directement, brusquement, elle sera égale à E. Donc, la courbe B correspond à quoi? À la tension UDA. D'accord? معناتها بلوسكو هذاك اللي هو UDA. Donc, الA هي UDA. D'accord? Alors que, donc, أنا شو نقول؟ donc خاطر الكورب نتاع اليو بورن دو سي نورمالمون باش تلقاها هكا الزيرو وبعد باش تعمل هكا دون مانيير كونتينيو هكا معناتها فما كونتينيتي في البوان زيرو دونك نكمل لي زاكس نتاعي هذوما هكا عندي لهنا الطون هنا عندي يو بي ا دونك هكا في الزيرو الي كونتينيو ريتها فما كونتينيتي لهنا d'accord donc la courbe A je donc elle passe de 0 à une valeur limite liée à une asymptote E d'une manière continue. Donc, elle correspond à la tension UBA. D'accord? Donc, courbe A, je passe d'une manière continue, ni de 0 à E. Plus l'infini. À E. Donc, l'asymptote نتاعها هي E. l'asymptote نتاعها E. داكور اش معناتها لهنا؟ ما توصلش عندي ماتيماتيكمون قريت الكونتينيتي عملنا كل شيء معناتها عندي U BA à 0 moins égale U BA 0 plus لهنا اللي هي égale à 0 فولت لهنا صحيح هذاك زيرو donc par continuité de la tension au point 0 لهنا continue à 0 هذيك continue à 0 الاخرى مش continue à 0 ايوه donc au point 0 la courbe A est continue alors que في البي مش continue la courbe B n'est pas continue هذاك هو اللي باش يبين UBA d'accord d'accord هذيك ريبونس نورمالمون ومسيو تو كي نحط هنا مثال اتيت معناتها اتي سوبيريور 0 لا نحط معناتها الكلام اللي قلته انا لا الكونتينيتي او فوازيناج دان بوان دي سوا جوست قبل جوست بعد هذاك علاش تقولوا 0 موان 0 بلس هذه تعرفها في الماث انا نعرفها بس الكونتينيتي اون ان بوان ناخذوا جوست قبل وجوست بعد ما نبعدوش برشا خاطر كي نبعدوا برشا ما عادش نجموا نحكيو على الكونتينيتي لا ما فهمتيش نقصد بالضبط انا في اللي قلته انا مثال قلت لك تخيل معناتها انا قلت اتيت مثلا اتي سوبيريور 0 معناتها نقول الكلام اللي قلته نتاع التونسيون راهي نتاع الجينيراتور غاديك كونستانت ونتاع الكوندنساتور اوغمونت يولي معناتها بريسك يولي كلامي كما كلامك انت بالضبط غادي لا مش بالضبط لا عليه اعطيني حاجه خاطر اتي سوبيريور 0 دونك سوبيريور 0 يبدا من هنا ويوصل حتى للانفيني في الانفيني باش يولي او وهذه كيف نورمالمون سي اون اسامبتوت ماتيماتيكمون باش يوليو كيف يعني باش يولي اما لي كورب سيرون كونفوندو لهنا اي اما الاو غادي تكون معناتها كونستانت بشويه بشويه انت تقصد تي سوبيريور 0 بالنسبه لي تبدا من هنا حتى لهنا انت هنا تو قلت لي تي سوبيريور 0 وانت فانا انترفال فانا جهه الجهه هذه 0 بلس انفيني تي سوبيريور 0 معناتها هذا كل ما 0 بلس لانفيني ما 0 بلس لانفيني دونك من 0 بلس لانفيني تونسيون يو بي ا ماهيش نفس الفالور عندها اون فاز ترانزيتوار وبعد تولي اون فاز بيرمانونت معناتها مسيو انت اللي بينت جوست حطيك شيء معناتها تدوب معناتها ما تطلع وكا انا ايوه انت معناتها بينت حتى تدوب ما تطلع كونتينيتي او بوان او فازيناج زيرو
اي كيفاش معناتها واحده كونتينيو والاخرى مش كونتينيو كونتينيو على صحيح. زيرو ايوه مش هكا. كونتينيو داكور. باه باهي شنو الكيستيون اللي معناتها بعد؟ هذه غلطه باه خساره باهي قال لي توا évaluer à partir de la figure 2 la durée delta t nécessaire pour charger complètement le condensateur. هاي نذكر ايش عملت به وين هو به حطيت استنى خليني ما نشوف اسكو هذا اللي عملته صحيح ولا لا. هاي حطيت انا اتيت اتيت égale 0 et c égale à my e fois a moins exponentielle moins 0 sur tout égale à 0 ايجال ou زيرو كاو lorsque اتي ايجال زيرو يو سي ايجال زيرو. هذه سنة اللي من الذي تابع البارتي خلي معناتها بالك هو الاكزيرسيس قال اللي لك ابارتير دو لا كورب راهو قال. لا لا مش هذه مش قال هذه لك اللي يكتب لي عملته مش حتى هذه فورميل. هاي ما هو استنى خليني ما هو قال لي هو ابارتير دو لا كورب هكا ولا ايوه انا حطيت اتيت قال 1.5 ملي سكوند عليه. سي مثلا حطيت قال 1.5 علاش حطيت هكايا والله ما انا عرفتش وين حتى نعرف علاش عليك. ليه خليني نعرفش خدمت وحطيت فيه كل شيء ونسيت علاش لا اتيت قال 1.5 ملي سكوند سي شنو هذا سي ديمي شنو سي كومبليتمون حقق غير خدمت وراك بعثوا لي على الميسنجر كان موجود. كاري بالرسمي والله كاري ما والله نسيت والله نسيت شو دونك كتبت هاي دوب ما جاتك السيري وخدمت تبعهم لي زوز. اي تنقعد بس هاي تنقعد هيك. نختم هاي ونبعث لك إيه. خاطر هكا هاي نسيت شو عملت بصراحه دوب ما تاخذ سيري ابعثها لي ميسنجر خدمتها ولا ما خدمتهاش. والله مسينا تخدم. قدش مره نحب نجي نسلك على المسنجر ما قلت باش يقعد يحل لي في زوم ونضيع له في وقته لا خاطر لا مش مشكله كي نبدا متفاضي ما فما حتى مشكله. تنجم تحلي اي جست ما ناخذ نشوفه شيء فاش ناخذ هاني قاعد في الدار. فهمتك عم به ما والله خاطر اني تو نسيت شو عملت انا ما يصيرش ترى فسري لي مش نحسب هذه روحي ما كورب هذه خدمتهاش كورب هذه شو اه نصور لك كورب هكا هو نصور لك حتى حل. لا سنة كورب ومد لي معناتها اش قلت كيفاش هي به ملوطه في التي محطوطه 0.50 بلس 0.50 بلس 1 اي بلس اعطاك 50 الجراديوس معناتها اعطاك لي شيل يعني اعطاك بلس لي شيل 1.7 اعطاك اي لي شيل اعطاك لي شيل هكا ولا هكاك ولا. اي ليشيل اي مد لي والطون شنو ليشيل اون ملي والفوق سكوند اي اي اون ملي والفوق هي سكوند. ملي سكوند دونك ملي تي اون سكوند ملي سكوند والاو عطاها لك الاف والاو هي ديالو. 6 فولت دونك اي هنا هذه اي 6 فولت. افهمي 6 هذاك هو فولت هذا شنو نصور ما لك تطلع الكورب هكا. هذاك هذا هو صور لي ما صورلكش ومن اللوطه طونجونت. حط لي ما صورلكش طونجونت. طونجونت لي لا لا ما لا صورليش ما دونك ما صورليش صورلكش طونجونت اش معناتها. معناتها ماكش بتخدم بالطونجونت. فهمت كيفاه. دونك هذه تحطها في مخك اذا كان يحبك تخدم بالطونجونت راه يصورها لك في الفيزيك ولا في الشيمي نشوفوا في السينيتيك. داكور. ما صورلكش. سامح اي مسيو سامح مش قص عليك وي مسيو ذكرت انا مع تلويش انا حطيتها مع تلويش حطيتها ذي هذه به 05 كاتبها لهنا هو اي 05 يمشي بالان معناتها هنا 1 اي لا لا يمشي لا 1.5 لا اي اه 1.5 صحيح اي 1.5 هنا 1 صحيح اتسيتيرا معناتها كل جرادياسيون اي 0.5 ملي سكوند. به اي به باهي انا ذكرت على شو عملتها به اوزر علاش ما هو مسيو في معناتها الكورب نتاعي من لوطه في معناتها في 1.5 هاي معناتها تكون لي اليو سي قد البي معناتها دوب مازال له كيمسوا في بعضهم شنو قال لك. بالضبط شنو قال لك معناتها هي هو ما في الكورب في الكورب هذول لهنا في 1.5 يمسوا في بعضهم. اي بداوا يمسوا في بعضهم من وقتها لا فما طريقه اخرى بلو سور. احنا كيفاه نعرفوا لا تونسيون او بورن دي كوندونساتور بور تي ايكال ا تو اي الكونستون دي تون لا تونسيون اكسبونسيال ايكال ا موان كومبيان 1 ايكال ا 0 اكسبونسيال موان ايكال ا 0.7 فوا او. لي زي 0.63 هكا ولا اي هذيك 0.6 باهي قولوا 0.6 دونك اش تعمل انت. يا مش هذا السؤال هو مش هذا السؤال فهمني كيف ما تعمل. قاليش اعطيني توه اي ما قال لك ابارتين دو لا كور. دونك انت باه مشيت لهنا ابوبري وقتاش لصقوا بعضهم هكا اي ولا دونك تنجم تكون صحيحه هذيك راه تنجم تكون خاطر انا صحيحه. مشيت خاطر مسيو لنا قال لي ابارتير دو لا كورب معناتها اعطيني اي ما باش معناتها نعمل ابارتير دو حتى لا انا باش نعمل فيغول ابارتين دو لا كور باش نعمل انت 0.6 ما انت باش تعمل معناتها 0.6 فوا 6 6 فوا هذا 0.63 يجي هكا هذا ولا يجي 6 فوا 0.63. لقيتها انا حسبتها وقتها ما اي نعاود قداش. نحسبها تو لحظه حق خديت من الكالكولاتريس هاي سانتيفيك باهي دونك 6 فوا 6 0.63 قداش تلقى. 63
باش تطلع شنو هذه هكا باش تطلع لي 3,78 ابوبري ها هي معناتها 3,8 معناتها بريسك 4. باهي راك تعمل تحط الفالور هذيك لهنا هاي وتمشي هكا وتعرف انه الابسيس نتاعها هو تو هذيك. اي مسيو هذاك اش عملت انا اما مش هذا هو السؤال اللي مدولي. ومن بعد احنا لحظه اون فا اكسبلوتي الكور. دونك شو قلنا احنا اون كونسيدير كو le condensateur est complètement chargé pour un temps t égale à 5 fois tau. تعمل 5 fois الفالور هذه تلقى عليه 5 fois. ما نعملناش الكور عاد اون لا ديمونطري. كي تعمل يو سي كي تكتب الاكسبرسيون تاع يو سي وتاخذ بور تي égale à 5 tau تلقاه égale à 0,99 fois e معناتها 99%. Maintenant, نعتبروه اللي صحيح معناتها pour t égale à 5 taux le condensateur est considéré comme étant chargé. هاي صحيح. عملناها هذه عملناها ولا ديمونطري حتى قبل ما نديروا القرايه قريناها وحدنا مع بعضنا انا وياه. ايوه في الاكزرسيس ما ديالي هو 5 تور مد لي من بعد قال لي معناتها مع الكومباريزون كل شيء حسيتها حتى انا اللي تقريبا هي ذكرتها. هو قال لك كومباري ما دام قال لك كومباري من بعد مش توا من بعد بعيد برشا. ما لازمني نقرا لي نونسي كلها باش تعرف اظن لي مسيو خليني خاطر احنا تو سبقنا اللي قلنا راه باهي اظن قال لي تو في الواحد قال لي ايفالوي ابارتيغ ايفالوي ما لا تخدم كيما خدمت تعمل كيما خدمت تشوف وقتاش الكور يوليو لاصقين بعض. اي هكا ولا معناتها قال لي ايفالوي ابارتيغ 1.5 هكاك هذا هو اللي جاب نورمالمون هكا ولا على خاطر وقتها يولي سي بون باش يتشارجا كومبليتمون. دوب ما مس وصل معناتها 1.5 ملي سكوند دونك لو كوندونساتور شارجي يعطيك الصحه يولي شارجي خاطر يولي يو سي ماكس. نورمالمون هذا هو السؤال نتاع الواحد هذا هو اللي جاب نتاع السؤال. لازمني نقرا الاكزرسيس كل باش نعرف كيفاش شنو التوجه. اي اللي عملت مسيرك صحيح قبيلك انت راك جاوبت على كومباري نتاع مع 5 تو وقتها تولي تخدم بالكور بالضبط كيما خدمت. اي صحيح دونك جيبوا تشوفوا وقتاش بداو يوليو بريسك كيف وتهبط تشوفوا هكاك عملت 1.5 اي حطيت قال 1.5 ملي سكوند نورمالمون لو كوندونساتور معناتها شارجي كومبليتمون. ايوه ابوبري معناتها تي قال ابوبري خاطر قال لك ايفالوي معناتها كان اي ايفالوي هكاك هذاك اش قلت حتى به. قال لي بعديك faut-il augmenter ou diminuer la valeur de R pour charger plus rapidement le condensateur. هذا هو جوست سؤال معناتها به. قلت له وانا معناتها نقصوا في الفالور نتاع اير على خاطر معناتها الريزيستور هي ماك تعرف كيش قلت له انا قلت له وانا il faut diminuer la valeur de R pour charger plus rapidement le condensateur. هكا بالضبط على خاطر كيما معناتها على خاطر احنا شنو معناتها الريزيستور مهمته معناتها ينقص معناتها الانتونسيتي اللي توصل الكوندنساتور ولا توصل في السيركوي هكا ولا هذه مهمة الريزيستور. ايوه معناتها كل معناتها كنت نجم تبعد على هذا كل تقول له بويسكو تو يقال ار فوا سي كونستانت دو طون دونك اذا الكوندنساتور معناتها سي كونستانت هكا ولا اي معناتها pour que تو diminue il faut que r diminue خاطر هذه كونستانت. دونك تو سامبلومون واللي قلته انت ريزونمون اللي قلته انت صحيح راه هذاك سنا ريزونمون كاليتاتيف صحيح زوج صحاح انا وياك صحاح اما انا اختصرت المسائل. اي مش خايب حتى دونك بور اما صعيبه باش نفسرها انا تو كلمه صعيبه دونك بور ان كوندنساتور دوني اش معناتها ان كوندنساتور دوني معناتها سي est une constante معناتها سي est une constante. pour que taux diminue il faut que r diminue. pour مسير ما قاليش جوستيفي راه في بالك ما قال لي جوست قال لي اسك معناتها نقص اي معايا قال لي فوتي لو بونتو معناتها ما يصيرش كان ما حطيت جوستيفي. اي مادام ما قالكش جوستيفي بور كو تو اي هذاك علاش انا ما حطيتش تو ديمينيو il faut donc r diminue. داكور هاك عملنا باش ذكرنا مادام قال لك فوتي ما قالكش جوستيفي مادام تجاوب كيما قلت il faut diminuer la valeur de r. ما قال لي جوستيفي وقفت قلت لك ديما نذكر يقول لي جاوب على قد سؤال. اي بعديك قال لي ابارتيغ
de l'orientation du courant qui est indiquée sur la figure 1, établir l'équation différentielle du circuit en UC, tension aux bornes du condensateur. متذكرها اللي عملتها أنا مسيو الدورة اللي عملتها أنا. أنا ما اخترته هكا ولا لا sens du courant قال لك. ليه قال لي قال لي à partir de l'orientation du courant معناتها كيفاش يمشي الكورون تاعك. ولا هما اللي انا اخترتها معناتها. لا رد بالك عاد انت تحكي على السونس تاع الماء هذه السونس دو كورون مش اللي تختاره هو اللي امبوزي السونس ديما يخرج من البور بوزيتيف تاع جينيراتور يدور هكايا ويرجع للبور نيجاتيف. فهمتك. داكور انت تابليكي لا لوا دي ماي اخترت الماي نتاعك هكا. فهمتك. المهم انا شحطيت به اللي هي لهنا تجي هكا كي ناخذ لورينتاسيون تاعك بيدا دونك تجي هكا لا لوا دي ماي نتاعك. نفسها هي بيد هي جست هنا الشيما اللي دونك tu vas appliquer la loi des mailles. معناتها قصدي ايش عملت بالضبط انا حطيت دابخي لوا دو ماي يو سي بلس يو ار موان او تيغال زيرو يعني سينيفي كو يو سي بلس يو ار تيغال او هكا هكا بعديك حطيت ما خاطرش قال لي هو قال يعطيني معناتها ليكواسيون ديفيرونسييل يعني حطيت من بعد شنو يو سي يو سي بلس ار سي ديريفي نتاع يو سي بارابور طون تيغال على خاطر يو ار هي تيغال ار فوا اي. دونك تكتب كيما قلت لي دونك الوا دي ماي وتصور له الماي كيما صورت انت اللي اخترت انت داكور. دونك عندنا يو سي بلس يو ار موان او تيغال زيرو. نجيبو الاو من هنا سينيفيك دونك تولي صحيح اللي عملته صحيح يو سي بلس يو ار تيغال او. هو في الكيسيون يحب ليكواسيون ديفيرونسييل ان فونكسيون دو يو سي نتاع اليو سي يعني حطيت شنو ار هي ار فوا اي هذه نظهر فيها يو سي به حطيتهاش انا انا حطيت على جنب يو ار تيغال ار فوا اي. ايوا صحيح وحطيت الاي اللي هي راهي ديريفي نتاع الكيو بارابور طون صحيح هذاك سي بون كلاسيك راهي هذيك ريتها. الاي هي قال لك واه هي دي دو كيو سور بارابور دي كيو سور دي بارابور طون هكاك يعني تولي ار سي فوا ديريفي نتاع يو سي بارابور طون. صحيح ار سي. اما مسيو راني الباقي ما نعرفش كيفاش نقدم راه شنو معناتها باغ اكزومبل لا واش قلنا ليكواسيون هذه هي ليكواسيون ديفيرونسييل. لا نقص مثلا نتاع الكيو ونتاع الاي ونتاع اليو ار مازلت ما نعرفش نقدم بالقدام. اي تو بشوي نشوفوه نتاع الشارج. اي سي بون اي تو لهنا ساعه ديما نقول غاديك وصلنا. لا ما ديما نحبوا نكتبوا ليكواسيون ديفيرونسييل باهي قسمها على ار سي بالكوفيسيون تاع اكبر ديريفي اكبر ديريفي. اما ما يقلقش هكاك مسيو هكا عادي تقفوا باش من بعد تولي هذه تولي هذه تو وكل شيء داكور. المهم انا قسمتها مسيو المهم انا قسمتها وحطيتها 1 سور ار سي فوا يو سي بلس دي يو سي بارابور طون تيغال او سور ار سي. ايوا قسمت انا اما ما يقلقش هو هكا ولا يقبلهم زوج استنسق سماحي باه هاي واسي هذه ليكواسيون ديفيرونسييل سو سا فورم كانونيك. خاطر يا مسيو في الكلاس راه وراه ديما يخليها عادي. اي مسيو مش باه جاوبت على نورمالمون 5 هكا هذه ليكواسيون ديفيرونسييل هاي سي بون هاي نتاع اليو سي. باه نجم تقولوا هنا كان تحب تزيد دونك اون بوز نعرفش هو قال لنا دونك تو ايكال ار فوا سي داكور. عليه تولي باش تحط لي هي باش تحط لي ان سورتو. ايوا ان سورتو هكا باهي. هاي من بعد باهي قال لي بعديك montrer que UC est égal à E fois A moins exponentielle moins T sur tau. Et solution de l'équation différentielle si tau correspond à une expression que l'on déterminera. أي به أنا حطيت أنا بديت معناتها بالإكواسيون ديفيرونسييل نتاعي نتاع اليو سي. وعوضت على خاطر قال لي ما قال لي هي باين لي هذيك كاين سوليوشن هكا ولا قال لك يعني انا قال لي هو مونطري كو يو سي ايكال او فوا 1 موان اكسبونسييل موان تي سور تو اي سوليوشن دو ليكواسيون ديفيرونسييل سي تو كورسبون ا اون اكسبرسيون كو لون ديتيرمينرا. انا ايش حبيت نعمل؟ انا حبيت نعوض معناتها الاكسبرسيون اللي مازال هذيك او فوا 1 موان اكسبونسييل موان تي سور تو بالمعناتها اليو سي نتاعي في المعناتها هذيك اليو سي
معناتها في هو مادام قال لك مونتري انه ذيك السوليسيون معناتها هذيك اللي معناتها لازم بيانات تقال زيرو. الفيريفي ليكواسيون هذيك. اي صحيح معناتها فيريفي ليكواسيون معناتها كي تعوضها تلقاها زيرو. تلقى لا تلقى سور ار سي. ايش بين لقيتها زيرو؟ كيفاش لقيتها تلقاها زيرو؟ اش نقول لك عملت؟ باش نكتب خليني استنى لحظه خلينا نخدموا مع بعضنا عليها. ما خاطر شوف خدمت الاكسبرسيون تاعك عطاك يو سي كوا تيغال او فاكتور فوا 1 موان اكسبونسيال موان تي سورتو قال لك فيريفي انه هذه سوليسيون دو ليكواسيون هكا ولا؟ هاي سي تي لازم الديريفي نتاعها دونك سامبل دي دو يو سي. اي مسيو ما اغزر علاش تعرف روحك انت غادي لوين تعرف ما اغزر علاش ما انا ما هو معناتها مدي ليكواسيون ديفيرونسيال هكا ولا واش قال لي خذها معناتها انطلقت منها وعوضت الاكسبرسيون نتاعي هذيك فك الاكسبرسيون في الايكواسيون ديفيرونسيال. انا باش نحضرها ما اظن باش وقت نسحقها نستعمل. فهمت. تكتب الديريفي نتاع الديريفي دو لا سوم ايكال لا سوم دو ديريفي هكا ولا؟ دونك الديريفي نتاع كونستانت هذه ايكال زيرو والديريفي نتاع هذه هذيك باش تولي لي معناتها او سور تي او سور تو اكس بريم ايكال او بريم دو اكس اكسبونسيال او سور اكس او دو اكس داكور. اي دو اكس الديريفي نتاع موان تي سور تو هي موان 1 سور تو هي موان 1 سور تو وعندي موان تولي لي 1 سور تو تولي 1 سور تو معناتها او سور تو اكسبونسيال موان تي موان تي سور تو. هاي تو نرجع تو باش نكتب ديكواسيون ديفيرونسيال تقول والاخرى خاطر معناتها كونستون دونك نحيتها هاي سور دي بلس 1 سور ار سي يو سي ايكال او سور ار سي. لا والاستاذ بك ما عرفتيش. باش نعاود انا عاودت كتبت باش نعاود توي معناتها سينيفي دونك باش نكتب دي دو سي سورتو باش نكتب هذه باش تحط هذيك اكسبونسيال او سورتو اكسبونسيال موان تي سورتو بلس 1 سور ار سي سور ار سي مسيو مشكلة هذه كل يو سي هذه كل معناتها فوا او فاكتور دو 1 موان اكسبونسيال موان تي سورتو لازم تكون ايكال او سور ار سي. تقول لي راهي سوليسيون مسيو انا معناتها مش يا اخي كان تهز 1 سور ار سي وتهزها من غادي معناتها طير الار سي خلينا نمشي واحده واحده دونك جو في ديفلوبي تو هذه ايش باش تولي لي او سورتو مانيش باش نمسها هاي اكسبونسيال موان تي سورتو بلس او سور ار سي هكا ولا هذه فيها موان او سور ار سي اكسبونسيال موان تي سورتو كلها ايكال او سور ار سي. دونك جو بو سامبليفي هنا نشت سامبليفي اي وتحط لو فاكتور دونك لهنا باش نحط اكسبونسيال موان تي سورتو اون فاكتور داكور اي ولا دونك عندي اكسبونسيال او لا سورتو لا او فوا اكسبونسيال موان تي سورتو فاكتور دو كوا de 1 sur 2 moins 1 sur RC égale à combien? Égale à 0. Égale à 0. Un produit est nul si l'un détermine nul. معناتها عندي معناتها هذيك 0 2 ديفيرونت 0 عمرها دونك 2 ديفيرونت 0 الاكسبونسيال توجور ديفيرونت 0 زاد معناتها كلشي هذيك ايكال 0 اوبليغاتوارمون لازمني 1 sur 2 moins 1 sur RC égale à 0 معناتها لازمني 1 sur 2 هذيك مالا غلط يعني moins 1 sur RC égale à 0 par conséquent خاطر انا حطيت الاو فوا اكسبونسيال مومونتي سورتو حطيت ايكال 0 لا ما تجيش اكسبونسيال ديما خاطر انا حطيت او فهمت كي كان خاطر لقيت حاجه عندك البوسيبيليتي هذه برك دونك هنا تعطيك هاو قال لك انه تو ايكال ار فوا سي دونك لازم تو تكون حاجه هاو في الكيستيون هاو مسيو تحب نقول لك شو عملت بالضبط انا خاطر ما جاتنيش في الاتجاه به انا حطيت معناتها الان سور ار سي هزيتها طول ما غادي دونك عملت سامبليفيكاسيون بالار سي به ومن بعد ومعناتها من بعد قعدت لي ليه نعرف شو نعرف عملتها انا خاطر من بعد لقيت في الاخر لقيت انا او فوا اكسبونسيال موان تي سور 2 فوا 1 سور 2 موان 1 فهمت علاش؟ لا انا لقيتها موان 1 عندك غلطه ماتيماتيك معناتها في الديمارش. كيفاش غلطه ماتيماتيك وهي معناتها تنجم اللي عملته كله يمشي صحيح راهو على خاطرني لا ارجع اللي قبل ايش عملت انت هذه هزيت 1 سور ار سي لانك هاو
هاي ما تجيش به ما غاديك. تجيش ما تهزاش عليه ما عندكش عليه حق. عليه هذا فوا 1 sur تقلبها RC فوا هذا الكل معناتها تو ديفلوب كيما انا جو ديفلوبي عملت. هي هذه مش 1 sur RC، هذه 1 sur RC فوا او معناتها او sur RC هذه كلها. يا اخي في المات ما عنديش حق حاجه فوا نهز المغارفه اللي مقلوبه. تهزش تولي RC لهنا. هي ار سي وتعمل برد سيرتيفيكاسيون بالك بالار عاد سي. رد بالك تو ملتيبلي الناس كل بار RC معناتها حتى هذه تولي اه ملتيبلي بار RC. اه دونك خاطر هذه فوا ماكش باش تزيد لوبوزي هنا تو فا ملتيبلي ليكواسيون كلها بار RC. وقت اللي كي تعمل هكاك باش تلقى نفس الريزلت هذا. فهمتك. فهمت الغلطه تاع المات اللي عملتها انت. انت تو فهمتك ملتيبلي بار فهمتك. لانفيرس دو RC هذه وهذه هكا هو ما عندكش الحق ما عندك وهذا يشبيه لا. اي صحيح كلامك صحيح. معناتها تو ملتيبلي توت ليكواسيون بار RC. اش معناتها هذه باش تولي RC لهنا تولي RC بلس او فاكتور دو 1 موا هذيك ايكال او. دونك كي تعمل ريزولمون تاعك تلقى روحك مشيت هذه بالضبط. فهمتك. هي ذيك علاش انا ما نجمتش نبين لي تو هاي تيك على ار سي هاي انت ذيك هاي غلطك غلطي. لهنا غلطك في النيفو حتى في هذاك. اللي معناتها معناتها تو حتى في ملتيبلي الكلاس هاي تو ما ملتيبلي نجمتش بار نعملها. هاي تو ملتيبلي بار RC هذا مزوز هكا هو. او امم نسيت المومبر هذا تاع ليكواسيون تاعك خاطر بلوس هنا تو ملتيبلي الناس كل بار RC. فهمتك. داكور عرفتها. باهي سي بون تو هكا وضحنا. دونك باش تكون أوف. هذه solution de l'équation يلزم لي تو l'expression تاعها تكون تو ايكال ار فوا سي. داكور خاطر قال لك هو دون تو ايت اون اكسبريسيون كون ديتيرمينورا ولا شنو ما نعرفش لونسي كيفاش قال لك. لا لا استنى خلنا نذكر انا ايش قال لي هو. قال لي مونتري كو يو سي est égal à هاي e هذيك fois 1 moins الاكسبريسيون exponentielle هاي هاي هي solution de et l'équation solution de différentielle l'équation différentielle si tau correspond à une expression que l'on on ديتيرمينورا. déterminera اللي انت هاي طلعتها تو. هاي هيك بينت اللي تقال زيرو بينت اللي هي تو يلزم هي ار التو سي. دونك بور كو سيت اكسبريسيون هذه تكون solution de cette équation différentielle هذه يلزم التو تكون ايكال ار فوا سي. دونك جاوبنا على الكيستيون. داكور باهي ومن بعد ار فوا سي من بعد قال لي calculer la valeur du rapport UC نعرفش سلاش او مع هذه انا UC ما sur حاولت E UC sur E UC sur او UC هذيك sur يقصد. E هاي لا مش هكاك سلاش على جنب باهي ميسير اي فهمنا فيه هو في الحبه معناتها هو كتبها هكا UC sur E هكا. هكاك اي UC جاتك. sur E معناتها لو رابور سي ان رابور نيميراتور عند دينوميناتور هو مخل باش يكتبها هكا دونك ممكن ما عندوش في الوورد ما عندوش لوبسيون باش يكتبها هكا عمل استعمل سلاش ولكن ليديتور ديكواسيون ما استعملوش هو عمل سلاش هو اللي يقعد يمشي ليديتور ديكواسيون ويلقى هذه هكا دونك هو عمل هكا. داكور ان شاء الله ما تهلكليش باقي الكريس ابري كنت باقي الكريس هذا باهي. المهم قال لي mon calculer la valeur du rapport UC sur E lorsque t est égal à tout ظهر لي مش ظاهرة اما اي lorsque t est égal à نورمالمون tout. اي دونك باهي هنا بعديك utiliser كيسيون هذه هكا بور تي lorsque ايكال t est تو. égal à tout. باهي بعديك قال لي utiliser ce résultat pour déterminer pour déterminer sur la figure 2 la valeur de taux et calculer la valeur de la capacité C du condensateur. خلينا نشوف ايش عملت هنا. حطيت انا AT égale à tout AT égale à tout UC égale à E fois 1 moins exponentielle moins taux sur taux ايوا دونك اللي هي باش ايوا تطلع دونك لي صحيح اللي دونك باش تطلع لي 3.8 اللي انا حسبت انا دونك وياك تعمل قبيلك. يو سي دو تو معناتها هنا كانوا اف دو اكس ريتها هكاك هي باش او تعوض. فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان تو سور تو هكا خلينا نكتبوها هكا باش نفهموا هكا ولا وبعد باش تعمل هذه سور او معناتها عندنا يو سي سور او ايكال نمشيو واحده واحده باش نفهموا واش عملنا. قال او 1 موان هذه اكسبونونسيال موان زان هكا ولا هاي موزع يعني اكسبونونسيال معناتها موان زان زيرو معناتها 1 سور نكتبها او زيرو 1 سور او bah. sur E. Donc, on باش va تعمل simplifier. سامبليفي. Donc, tu as calculatrice, tu as 1 moins 1 sur E. Donc, tu as même dénominateur sur les E moins 1 sur E. E moins 1 sur E. À quoi t'égale? Le E est à peu près 2,7 حسب ما نذكرها.
عليه مش عقدناها يا سي هكا. لا ما يصيرش هاكا شويه ما اخدمها بهذه كيما تحب. ليه مو خاطر ما اخدمها مغزل هكا حاجه انت راك مغزل حاجه ما حلبتش بها انت. ما هي معناتها اكسبونسيال معناتها تو سير تو، ما هي موازان هكا ولا هي اكسبونسيال موان 1 هي اكسبونسيال موازان ما égale قال لك 1 sur معروف E زيرو سوا. égale 1 sur E. مش قال لك يا اخي مش قال لك معروف زيرو سوا 63 حاجه هكا. لا اه هذه لا باش لا لا نلقاوها مش هو. الرابور هذا باش نلقاوه هكاك. يا غلط هي صحيح. دونك باش نلقى يو سي سور او égale 0.63 معناتها يو سي هذيك هي قلت 0. لي داكور الاكسبونسيال هي كيفاش قلت الاكسبونسيال هي مشنو بالضبط قداش هي الدوزيام معناتها فونكسيون نحطها تاع اللوغ. تعمل الدوزيام هكا لوج. فونكسيون اي يا تنزل مش على بها مدت ال، لي كل اي وبعد تنزل كيفاش على ال ان. الان لحظه الان خرجت لك او ولا اي خرجت لي ما جاتني حاجه من الفوق الكارو من الفوق اي حط ولا ما ان. حشيش بالكارو. حط ان اه اكسبونسيال ان. باه دونك امشي بالفلاش ابعد اكسبونسيال عليها هذيك، امشي بالفلاش على اليمين. باهي سي بون بعدت عليه موان 1 موان زان سور. سور لا نحط حقك عملت، بارانتيز. حط ايجال، حط ايجال قبل. اش نحط بارانتيز اش نحط بارانتيز. اي ولا بارونتيز صحيح. انا حديت بارانتيز باهي سور سور دوزيام فونكسيون لوج لوج ال ان سي بون هكا و 1 راح شنو وابعد بالفلاش حط ايجال. سانتاكس ايرور اي ايرور اسي. خاطر في الاخر عملت او بويسونس 1 ولا. حطيت جوست او. اي حق حطيتها او بويسونس 1. آه. او بويسونس 1 وابعد بالفلاش اخرج من اش الثانيه هذيك. نقدها فيس اش نقدها فيس هكا. هبط بالفلاش موان زان نحط سكر بارونتيز ديفيزي ساكر بارانتيز دوزيام فونكسيون ال ان بيان سور ديزيام فونكسيون ال ال ان ان ونحط واخرج بالفلاش، اخرج بالفلاش حط ايجال. نخرج من الفلاش اي باهي حط وندقر. ايجال جاتني 0.63 هكا. هذيك هي هذيك اللي كلها. 0.63 واحنا 0.63. واحنا زاد كنا نجم نحطوا اكسبونسيال موان زان طول وتعطينا كنت اسهل نجم ولا. تعملها هكا، تعمل 1 موان اونتر بارونتيز 1 سور دوزيام فونكسيون دونك اكسبونسيال 1 وتخرج بالفلاش سكر بارونتيز. هي ولا نفس حتى نفس ولا الشيء. حتى اللي ملول بالكل تحط مو اكسبونسيال موان زان هكا هذه تعطيك اي قدها. ولا 1 اي موان اكسبونسيال مو موان. اكسبونسيال موان زان اي هكا تعطينا تو. داكور. المهم المهم مسيو راني لقيتها انا خساره انا خاطر ما قاديش يو سي سور او. اما معناتها عملت اللي معناتها يو سي بكلها قداش فهمت. قلت على خاطر هو ظهر لي باش يقول لي هي قداش يو سي بالضبط وينها بالضبط. نو بون اي شمله فيها تو باش تو قينا تو الرابور هذاك وبعد شقل لحظه قال لي به utiliser ce résultat. Ben, moi, on a calculé la valeur du rapport. Dès que je n'ai pas utiliser ce résultat pour déterminer sur la figure 2 la valeur de taux et calculer la valeur de la capacité. هذاك الفاز اللي عملتها انا ما ليه ما اغزر عليش ما خاطر انا تو ما نعرفش وين التو. هذه 0.63 حطيت الكام تاعي حطيت الكام الكات نتاعي ما اغزر كيف هي ما جاتني انا في الباج يوسف انا رجعت في الباج الاولى تبع فيا. اي نتبع فيك. دونك تعمل 6 فوا 0.63 هاي 0.63 او هذه تحطها لنا باش تجيني 3.8. هاي هذيك تمشي لهنا تلقى تو. اي ما مسيو خاطر في شفت انت في الكرب اللي عندي مش معناتها ظاهره بالكدا اما انا حطيتها دونك بريكات النجم ولا عندي الحق. شنو هذه يحط مش مشكله هي هكا جوست هي في بعد في السجل تلقاها واضحه معناتها عادي نحط الابريكات هكا ولا مش مشكله. خاطر انا معناتها في الكراسه كتبت له تقال 3.8 فولت واب بريك 4 فولت. هيك باش نجم باش معناتها نجم نحط التو بالضبط بيني. دونك هي شحطاتك التو كواتيغا دابري لا كول التو المشكله ما نجمش نطلعها على خاطر باهي على خاطر هي جاتني في اول كارو في اول معناتها في اول وحده ما فاش فسرها مش واضحه ما عرفتش كيفاش. عليه انت ايش عندك اوصل رجع لي الكره. دونك عندك هنا ايش بصور لك هنا 0.5 لا هي غاديك 0.5 لا العكس وراها جاتني وراها اي قبل قبل فما دي جراديوسيون صغار هنا لا ما فماش اي دونك ابوبري تشوف هذه 0.25 شطر هذه 0.5 شطرها 0.25 مش اكثر من شطر شوي اي 0.3
مثلا 0.3 نمشيوها 0.3 هكا 0.3 ملي سكوند 0.3 معناتها نحسبوها تو اما مش هذيك تنجم تبدل لي في مثال مادام دونك احنا الكاباسيتي بكلها نفهموا البرانسيب تاع ومن بعد في لي دوفوار ولا في الباك يعطيك كورب واحد داكور دونك هذه دابري لا كورب عندنا تو ايكال 0.3 ملي سكوند 0.3 ملي سكوند توا نحب من هذيك نلوج الفالور تاع الكاباسيتي نتاع الكاباسيتي باهي ساعة مغزلية ما ما نجمش نستعمل هذيك قلت انا زوج قلت انا باش نستعمل كيو تيغال يو سي فوا يو سي هكا ولا وقلت نجم نطلع اليو سي خاطرني عندي اللي على خاطر عندي عندي معناتها لي فالور اما الكيو ما عنديش منيش نجيبها علاش تصعب في الدنيا علاش خاطر ما عنديش الكونديسيون هذه احنا هنا هاي تو ايكال ار فوا سي حق هاي تو مش طلعناها تو هاي تو طلعناها وريزيستانس مش عطيها لك في اللينونسي هاي مدالي اسهل من هكا باش اسهل من هكا بالرسمي صحيح علاش تصعب في الدنيا علاش بالحق ما حلفتش بها هذه سيتي كيستيون كلاسيك راه اي ديما يقول لك من الكورب لو وجدتوه اي ولا هي ستاندرد سي ولا بالعكس يعطيك هذوما يقول لك المهم نريدها من هذه دونك بالسيتي كيستيون كلاسيك هذه صحيح مو يدي عندي موسيقى مرة ننسى معناتها لي لونسي من الاول عرفت دونك عندنا تو ايكال ار فوا سي دونك سينيفي كو سي ايكال تو سور ار هكا دونك ترد بالك هنا تحولها للسكوند هذه مع تولي لي 3 وعندي 3 10 موان 2 3 10 موان 4 3 10 موان 4 موان 4 موان 1 موان 3 دونك عندي 3 10 موان 4 قداش الفالور تاع ريزيستونس ريزيستونس ارجع قرا 100 100 100 معناتها 10 على بويسونس 2 كي تطلع فوق هذه تولي 10 موان 2 هكا ولا دونك سا سورا 3 10 موان 6 لونيتي تاع كاباسيتي شنو هي فراد شكون فراد هكا دون لو دومين دو ميكرو فراد دونك هذاك هو سي بون فالور دونك سا سورا 3 ميكرو فراد دونك هذه بونيس من عندنا احنا عندي هنا تكتيك خساره سهله ما حلفتش بها ولا كان جيت حد انت مشيت تلوش في مشاكل اخرى ما عندهاش حل اي قلت هذه ما فهميش خاطر مالكيو ما عنديش اي صحيح لا حق مسيو ماني خاطر انا ما نجمش نطلع توتي قال ار سي فهمت مش قلت شنو انا اصلا ما بالغلطه من الغلطه نتاع ما نجمش نطلع الغلطه نتاع هذه الغلطه تاع هذه خلتني اي غاديك دونك ما لقيتش علاقه بين التو والار سي اي دونك مرتين بعضها من الاسئله صحيح هذيك مشكلتي وقتها به بعد جي قال لي calculer la valeur du rapport UC sur E lorsque T est égal à 5 taux. Comparer ce résultat à celui de... قلت لي انت كفاست قلت لي فاست اكسبونسيال au moins 5 هي pour T égale 0.99 دونك هي لحظه برك نطبع معايا بشوي دونك شنو باش يو سي دو 5 تو يو دو سي دو 5 تو هذاك واش عملت دونك باش تولي لنا الاكسبريو خلينا نعمل كما ما تدي بك باش تولي لي هذه يو سي دو 5 تو سور او ايغال سور هنا سور او باش تطلع لي 0.4 موان اكسبونونسيال موان 5 تو موان 5 تو سور تو سامبليفيكاسيون تاع تو صحيح دونك باش تولي لي 1 موان اكسبونونسيال 1 موان اكسبونونسيال موان 5 يعملها بالكالكوليتريس اللي هي باش تطلع لي ما لقيتها قلت لك اش نعاود نحسب عاودها مثال لقيتها زي 0.4 بها اش نعاود دونك تلقى 0.99 نورمالمون هكاك 1 موان شيفت اكسبونونسيال موان 5 بدي مخرج بالفلاش قبل ما نحط ايكال على البويسونس سينو تخرج لك ايرور هكا جاتني 0.99 هكا دونك 0. ما شنو اليونيتي نتاعها اي فولت اليونيتي سي رابور دو تونسيون فولت فولت ما عنديش رابور ديما ما عندوش يونيتي اي حق ذكرت اي اش قال لنا بعد به اش قال لنا سم la valeur du taux وين هي به comparer ce résultat à celui de la question 3
الكوستيون 3 اش قال لي متذكر وقت اللي ماني انا حطيت نتاع يفالي لو طون وقت قال اي هكا ولا انا ماني قلت له انا ماني قلت له استنى كيفاش عملت انا هيا ذكرت انا حطيت لي فالور اي تري بروش اتي لو فالور اي تري بروش اتي تيغال 5 تو اي لهنا شنو نعتبر لو كوندونساتور دونك ما تقولوش تري بروش 5 تو خاطر ما نعرفوش التو في السبريت تاع ليكزارسيس ما عندناش تو وقت انت عملت ايفالياسيون بالكورب وهكا داكور معناتها وين عملت ايفالياسيون بالكورب بقيت ان طون هكاك دونك tu vas comparer maintenant ce temps là à la valeur de 5 تو داكور اللي هو قديه اللي هو زيرو عندنا تو زيرو قداش تو هي 0.3 ملي سكوند 0.3 ملي دونك عندنا 5 تو ايغال 5 fois 0.3 قداش تجي 1,5 ملي سكوند اي à peu près égale donc autant اي هذيك شنو باش نعمل غادي كيسيون نيميرو 3 فهمت داكور اي خاطر انا اللي قلته مش غلط راه انا مش ما جست ما عرفتش نعبر عليها تعمل هكا كومباري اي هكا اما خاطر قلت راه معناتها قريب على الاخر معناتها بريسكي قال قلت له راه بريسكي قال قال لي en respectant l'orientation du courant qui est indiquée sur la figure 1, établir l'expression de I de T, en déduire l'allure de la courbe I est égale à F de T, en précisant sa valeur initiale I0 à l'instant T est égal à 0. أنا بصراحة أنا بديت نزلط دونك اش عملت أنا AT est égal à 0 I0 est égal à 0. على خاطر مو خاطر انا فهالي نعرف قاعده لا مش هذيك المهم صحيحه اتي دونك هنا نرجعوا للسيركوي نتاعنا ما خاطرش عملت انا هنا ما هي شنو السيركوي وقت اللي الانتربتور اوفير وقتاش الانتربتور اوفير ستريكتومون انفيريور ا زيرو ما فماش كورون اي ايكال زيرو صحيح لا هي صحيحه نسيت من جبت الوحده انا ذكرتها ما نصير علاش عملت انا انا مشي عملت ما اي تيغال سي فوا الديريفي نتاع اليو سي بارابور ا هكا ولا اللي يعني هي تيغال سي فوا او فوا 1 سور 2 اكسبونونسيال موان تي سور 2 هذيك الخدمه صحيحه هذيك هي كي عوضت الاكسبونونسيال معناتها بالزيرو مع اكسبونونسيال زيرو ولات هكا ولا مشيت لي كلها زيرو على خاطر اكسبونونسيال زيرو خاطر كيف الكورون الي كونتينيو او بوان زيرو هذيك هي انا اللي عملته صحيح علاش تخلوا فما كونتينيتي دو كورون وفازيناج زيرو مو ماشي اكسبونونسيال زيرو هو زيرو هكا ولا لا اكسبونونسيال زيرو ايكال 1 ما انا غلطت ما انا ما عملتش ما مشيتش صحيحه لا الفكره صحيحه من بعد في الابليكاسيون نيميريك تلقى غلط لا الفكره صحيحه باش نطلق منين ليكسبرسيون تاع يو سي كوا تيغال قلنا هي او سي قلنا 1 موان اكسبونونسيال موان تي سورتو هكا ولا باش نطلقوا من حاجه اخرى زاده خاطر يحب ليكواسيون تاع الاي انه اي ايكال دي دو كيو سور دي تي غادي عملت غادي سي دي دو يو سي سور دي تي هذا جو ديريفي هذه جو لا ملتيبلي بار سي نلقى اي هكا اور الديريفي تاع هذه دي دو يو سي سور دي تي دي دو يو سي سور دي تي شنو هي كوا تيغال ديريفي دو لا سوم ايكال لا سوم دي ديريفي هذه ديريفي قلنا او سور 2 اكسبونونسيال موان تي سور 2 دونك فالي او سورتو اكسبونونسيال موان تي سورتو دونك جو لا ملتيبلي بار سي نلقى الاي معناتها هذا الكل باش يعطيوني اي دو تي اي دو تي نورمالمون خاطر اي فاري اون فونكسيون دو تي شولي او سور سي فوا تو اكسبونونسيال موان تي سور تو هكا هاك امور واضحه لا عملت وين ليه مش بيخي سي لوت انت عملت يا اخي سامحني انا ضغط صحيح سيف هي هذه اي معناتها عملت هنا غاديك ماني قلت لك فكرتك صحيحه هذه سيف هكا نجم نهذبها شويه عندي تي تو ايكال ار فوا سي تو ايكال ار فوا سي وتردها تولي سامبليفي او سور ار سور ار
هكا دونك نجم من هذا ما يقلقش كيما هكا ما يسالش حتى هذا كي به معناتها اي دو تي ايكال او سور ار مو باش تشوف روحي صحيح ولا غلط هذه تصلح استنى معناتها انا جاوبت على السؤال اي تيغال اف دو تي هذه معناتها اي معناتها اللي هي اي تيغال اف دو تي هذه اف دو تي معناتها اي دو بوان دو طون هاي اللي جاوبت على السؤال هاي هكا دونك اش قال لك من بعد دوني لالور دو لا كورب استنى اش نعاود السؤال باش نفهم قال لي اون ريسبكتون لورينتاسيون دو كورون هذيك ايش انا فيها هذيك سي بون qui est indiqué sur elle المهم établir l'expression de I de T en déduire l'allure de la courbe I égale à F de T ما عرفتش بصراحه هذايا لالور دو لا كورب معناتها ايش بتصور له دونك باش نصوروا في الوحده غاديك كيفاش عامله هنا عندنا تي وهنا عندنا اي دو تي دونك هاي بور تي ايكال 0 اكسبونونسيال دو 0 قداه اكسبونونسيال دو 0 قداه 1 معناتها بتولي اي دو 0 هي او سور ار ايكال او سور ار هاي او سور ار سيبوزيو هنا هذه او سور ار داكور معناتها الكورون باش يبدا من هنا Maintenant, lorsque t tend vers plus l'infini, moins t tend vers quoi? Moins t tend vers quoi? Plus moins l'infini. Moins l'infini. Exponentielle moins l'infini, il y a 0. D'accord? Ma courbe, lorsque t tend vers plus l'infini, donc l'intensité va tendre vers 0. Ma courbe, d'une manière exponentielle, donc c'est une décroissance exponentielle en courbe. Ok? On a un asymptote ou l'axe des x. Okay? معناتها مسون جدا كورب اخر ولا هذه لا لور دو لا كورب هذه لا لور دو لا كورب اي ليه معناتها نقصد على معناتها الفيجور 2 ولا في ولا لا تعمل واحده اخرى هذه لا لور دو لا كورب حتى عندك اي اون فونكسيون دو طون هنا ما عندكش تونسيون والاو سور ار منين نجيبها ولا نقدرها نحسبها وحدي تنجم تخليها هكاك هو اللي تعملها ما عندك 6 سور 100 ما نقصد على 6 سور 100 من غير ما تقعد تلوج تكتب له او سور ار هكا كاو باين جوست هو قال يعطيني بالنسبه للزونيتي متاكدين ان او سور ار سي اون انتنسيتي خاطر الفولت هو اوم فوا امبير ذكرتها لا لوا دوم اي ايكال ار فوا اي معناتها الامبير هو فولت سور ا داكور والاكسبونونسيال ما عندهاش يونيتي معناتها الفورمولا علاش قلت لك اكتبها هكا باش تعرف روحك صحيح ولا غلط بالزونيتي داكور كي تكتبها سي سور سي فوا او سور تو تدخل بعدك شويه اما هكا تولي واضح عندك انتونسيتي منها وانتونسيتي منها داكور دونك هذه لا لور دو لا كورب هكا دونك الي لوجيك علاش خاطر الانتونسيتي في الاخر تولي قال زيرو علاش خاطر الشارج من الاول باش يبداو يمشيو بقوه اي بعديك هو اللي كي يوقف معناتها كي توقف التونسيون تولي قال او ما عادش فما داعي باش لي شارج يتحرك اغزل لهنا كي تولي التونسيون يو سي ايكال او لهنا في الاسامبتوت عملناها بكري دونك ما عادش فما دي شارج باش يخرجوا ما عادش فما اي مع صحيح دونك ما عادش فما كورون سي لوجيك مش لي زيرو سي لوجيك داكور معناتها التونسيون au borne du condensateur باش تولي هي بيدها au borne du générateur دونك ما عادش فما داعي باش لي شارج يتنقل خاطر الشارج يتنقلوا خاطر فما ديفيرونس دو بوتونسيال ما بين لي دو بوان داكور باهي هكاو معناتها نورمالمون هذا هو الاكزيرسيس ما شو اسمه قال لي معناتها مد لي بعدك اي زيرو على انستون تي تقال زيرو حاجه تقال اي زيرو تقال زيرو ولا نسيت علاش عملتها ولا كيفاش عملتها ما سمعتكش عاود لي شنو قال لي هو بعديك en présence sa valeur initiale est 0 à l'instant à l'instant t égale à 0 اللي حطيت هنا t égale 0 على خاطر مازالت ما بداتش السيركي باش لا ايجال او سور ار او سور ار معناتها غلط تعوض تي بار 0 اي دو 0 وكوا ايجال او سور ار اكسبونونسيال 0 او اكسبونونسيال 0 ايجال 1 ما قلت لك الاكسبونونسيال كيما البويسونس اي حاجه على بويسونس 0 كان ذكرها في درس البويسونس ايجال 1 اي دونك هكا دونك هنا عند دونك باش تبدا الكورون باش يبدا قوي على الاخر ومن بعد الباتون دو زيرو هكا عكس التونسيون اللي تبدا زيرو ومن بعد او بورن دو كوندنساتور داكور معناتها هنا عندك اي دو زيرو ايكال او سور ار خلينا نكتبوها هكا اكسبونسيال زيرو
معناتها يقال او سور ال. داكور هكا هاو. هاك هو في اكزرسيس هذا. باهي مازال اكزرسيس اخر. هو فما واحد اخر، فما واحد اخر وكيما هذا راهو نسيتها بهذا. وين خدمته من الثاني انت ترى؟ خدمته الثالث ولا؟ حاولت فيه ما نسيت وين خدمته يا ربي. توا ضاع مني عليك. شاير فونكسيون دي ما عادش به. المهم انا باش ناخذ تلقاني على الكورب. عملت اي على الكورب به. اش نقرا لك ارسم ساعه واحده ولا ترسم على خاطر كالعاده في راهو الشيما معناتها فيغور 1 وفيغور 2. اي فيغور 1 شفاه. فيغور 1 فيها السيركوي نتاعنا. شنو السيركوي فيه؟ كيف ماشي تكون؟ باهي فيه معناتها الجنراتور دونك دي بوت جينيراتور هكا هكاكا به. فوق ولا اللوطه؟ هذا راه مسيو مقسم على زوز. هذا اي مقسم على فوق ولا الشارج اللوطه؟ وشارج. فوق ولا اللوطه؟ الفوق مثلا هنا عندنا مقسم على كوميتاتور. هنا عندنا كوميتاتور هكا هكاكا. دونك هنا ايش عندي؟ عندي غاديكا مع الكوندنساتور والريزيستور. ريزيستانس اللوطه هكا. وعندي هكاكا. وعندي ما تنساش بين معناتها مع الكوندنساتور والريزيستور عندي كل ماس باش تقول لها. هنا عندي لا ماس. اي لا ماس. وجهه هذه ايش عندي؟ وفوق الكوندنساتور عندي فوا فوق به اللوطة غاديكا عندي فوا انفيرس ولا شنو حاسيلو معناتها فوا اسمه معناتها ايكغيك 2 وانفيرس معناتها مكتوب عليه اي ان في معناتها ايكغيك 2 و اي ان في. باهي والبوان ذيك اسمها هذه نتاع هذا نتاع اللي هذيك هذيك هذه دي. اي وهذا يا بي. هذا يا بي. بي هذيك بي. اي ولا هنا ايش عندك؟ باهي واللي الفوق غاديك عندي كريكا الفوا ايكغيكا وغاديك بوان هكا. معناتها ما فماش بارتي اخرى تاع سيركوي. فما باهي على اليسار. كيفاش لي على طالع اليمين فوق هكا؟ لا يقرقا ماشي على اليمين معناتها باراليل على يقرق 2. والبوان ذيك به السيركوي اللي على اليمين تاع الديشارج. السيركوي هذا ما سكروا لا ما سكروش تخفى ما سكروش. خليه محلول هاي كيك به. والثاني زاد محلول هكا. محلول تو عندي جوست ريزيستور اير بريم ولا شنو. والله بصير الفوا مازلت ما فهمت شنو مهمتها بصراحه. الفوا هي البورن تاع الاوسيلوسكوب. قلنا الاوسيلوسكوب هو الاوسيلوسكوب بكورب. معناتها عباره عن الاوسيلوسكوب مش هذه اللي يقيسوا به مش واف. هذاك الاوسيلوسكوب هو عباره عن فولت متر. ما يقيس لنا كاش لي طونسيون. داكور. اما شنو الفرق ما بينه وبين فولت متر؟ انه الاوسيلوسكوب على الاكران يعطينا لا كورب دو لا طونسيون. الفولت متر يعطيك لا فالور دو لا طونسيون. فهمت ولا؟ اي وهذا وين مربوط تو هذا؟ ريزيستانس مربوط بالدي باش مربوط ما مكمل. معناتها اللي يقرا ما نهبطها اللوطه. لا خليها لا انت معناتها ما تهبط السيركوي شويه. معناتها اللي يقرا 2 خليها العكس. اي العكس. اللي يقرا 2 استنى اغزلي السيركوي يكون تحت اللي يقرا 2. فهمت؟ هكا. بون معناتها مش اسمه ما يكون لصق كيفاش مسيو به ناحيه. استنى ناحيه مسيو الخط اللي رابطه بك الريزيستور هذاك اللي على اليسار. لا مش هذاك لا اللوطاني هذاك اللوطاني. وين انت سكرتها تو؟ لا اللي كيف هي البيربونديكولير على اللي هذاك به. اهبط به وامشي اهبط به وامشي للجنراتور. ما ريستور اهبط وامشي للجنراتور ونحي الخط هذاك نتاع الدي اللي لاصق للدي. انا وريزيستور. ما ريزيستور هذا نمشي طول الجنراتور. الريزيستور هذاك ماشي للجنراتور وتحط هاي وتحط سنه وتهبط وتنحيه هذا اللي معمول اللي رابطه هذاك. هاي تنحيه هذاك به
وتهبط هكا مريقله ولا؟ انا ما فهمتني. ما فهمتش. بس انا هذا اربط نعرف مسيو مع بها كيف. الجنات هكاك به. توا سنه توا هذا هبط، نعرف توا بها. هبط هكاك هكا. والبوان دي يولي هذا الى هنا. ما نعرفش كيف كان البوان دي. هذاك هو هذا لا البوان دي. ولا هنا مش ما مشكله. نعرفش كيف خاطر في السيركوي لاصقين هما شويه لبعضهم، قرب هاي لبعضهم برشا، فهمت؟ في السيركوي اللي عندي اللي قرب لبعضهم برشا. هاي به. ما باقي ما كنا هذه نعرفوش اير البوان بريم دي. سماها. اير بريم. معناتها هذه اير، وهذا كوندنساتور سي وكاباسيتي سي. هاي باك نورمال هذاك هو السيركوي نتاعنا. به. توا قال لي on réalisait le montage schématisé اون par la رياليز. figure. On réalise le montage schématisé par la figure suivante, le condensateur étant initialement déchargé هذيك ما عادش est تقراها égal. خاطر ديما ربح تعلم ربح الوقت في القرايه يا يوسف. ديما Ben, كوندنساتور اللي معناتها 99.99% ناخذ كوندنساتور initialement انيسيالمون déchargé. ديشارجي. فهمتك علي. اللهم يحب يعوشكم يقول لك راهو انيسيالمون شارجي. اي بون ايش في عمل له الباك، وقتك في يقول لي الباك ما initialement يعوجكمش chargé. معناها لا ما يجيبوهاش في الباك. فهمتك علي. المشكلة تولي بعديك R تقال 2000 مش عندنا فيهم لي 2000 فالور نيميريك، مش عندنا فيهم بعد. به. Un oscilloscope numérique est utilisé pour suivre l'évolution temporelle de la tension UC au bord du condensateur sur la voie Y1 et de la tension UR au bord du résisteur R sur la voie Y2 en activant la fonction d'inversion هذه ما نعرفهاش انفيرس الصراحة هذيك، على انفيرس ديت. هذيك انفيرس. هي ما تشوف فهمتش عليه، ما فهمتش تشوف عليه عندك آه، فهمت. À la date t est égale à 0, on ferme le commutateur dans la position 1. معناتها تي L'oscilloscope قال زيرو enregistre. عندنا، معناتها تي قال زيرو عندنا الوضعيه هذه كوميتاتور هكا. اي مسكر معناتها ما عليك عادش اي. عندي، معناتها عندي السيركوي هذا. هكاك اي. ايوه معناتها هذا مش موجود تو. باهي به. وين هو توا؟ L'oscilloscope enregistre les tensions dans l'évolution temporelle sont traduites par les courbes A et B de la figure 2. توا نرسم la figure 2. هاي La figure 2 la figure 2 كيفاش عامله هي؟ به. ما هو محطوطة فيه معناتها دو اكس دونك اليو شوف والتي. هنا طون وهنا لي تونسيون. التونسيون به. التونسيون مديس هابطة مديس هابطة، فهمت؟ به هابطه استنى احنا للزي، كيفاش هابطه عاملين؟ لويل، هابطه لويل. هابطة الكارون محطوطة مديس غاديك هابطة معناتها الكارون. هنا فما اسامتوت هكا. لا ما معناتها باش فهمش تهبط فهمش هكا. نقص معناتها نقص هابطة لزيرو معناتها استغفر الله العظيم هابطة هاي لزيرو ثبت لا لها. هابطة لزيرو. هاي هابطه ما فهمتش للزيرو. هابطة لزيرو. هاكي. هذه شنو هي؟ ولا سماها ذاك سماها كوربي. كورب بي. ب. والاخرى والاخرى من زيرو طالعه على 10 ابارامون 10 هي الاو بتاعنا. هذه الا. ال 10 راه الفالور ماكسيمال عندنا غادي. اي اسامتوت هذه عندي هنا. هكا غزيري مسيو باش نبقى شويه تولي معناتها اسامتوت. لاكس معناتها نتاع طونسيون يبدا 2 4 5 اي لا شحال 6 فيه 8 به مش المهم. مشكله يوسف. به قال لي بعديك اكسبريمي يو ار ان فونكسيون دو اي intensité du courant به حطيت يو ار تقال ار فوق اي اذا هو السؤال هكا ده هكا الودوم هذيك دونك يو ار هكا. قال قال ار لي واي. به هاي بعديك هذاك السؤال اللي بعديك قال لي pourquoi a-t-on activé la fonction inversion pour la voie جريك Y2. هاي بون لنا عندك بديت نشعر انا هاي قلت له تحفنا انا بالشعر. دون لا بيريود اي قلت له انا دون لا بيريود de décharge le condensateur va jouer le rôle de générateur alors la tension augmente alors la tension augmente et le résisteur diminue à l'intensité du courant pour le condensateur qui va stock dans كيف la période ستوكي de كيف recharge. ستوكي
qui va stocker dans la période de charge. Qu'est-ce qu'il va stocker? Qu'est-ce qu'il va stocker? Et شنو ما l'intensité الكرة. لا condensateur يستوك de l'énergie. الحاجة الوحيدة اللي نجم نخزنوها هي الطاقة. فهمت صحيح هاي انرجي. دونك انت تو دخلت الانرجي دخلت معناتها برشا الشعر هذا الشعر الجاهلي وشعر اي قلت لك خاطر ما غادي نقول له لا الحكايه اسهل برشا من هذاك بالحق اسهل من تفسر له درس اسهل برشا من هكاك داكور كيف دونك عندي الاي وين والاي هنا هذا السونس تاع الاي دونك ايش معناتها هذه الماس بالنسبه للوسيلوسكوب هي لابور نيجاتيف داكور دونك هو شنو هما لي طونسيون اللي قاس ديما الطونسيون هذه قاس الطونسيون هذه والطونسيون هذه اور الطونسيون هذه عندك هي ايكالا في ا موان في بي اور ا هي بورن بوزيتيف وهذه بورن نيجاتيف معناتها الطونسيون هذه اللي بوزيتيف فهمت بصراحه مش عاود لي دونك تقول يو ا بي ايش معناتها هو لو بوتونسييل او بوان ا moins le potentiel au point B. هذاك نسميوها ديفيرونس دو بوتونسييل. نقول لك في الفيزيك كلمة ديفيرونس ديما لول موان ثاني. ديفيرونس. عكس كلمة فارياسيون، الفارياسيون ثاني موان لول. داكور؟ هنا شنو قاس هو؟ قاس يو ا بي. يو ا بي هي في ا موان في بي. اور هذه الماس ديما هي تلعب تاخذ انت كان لابور نيجاتيف. فهمتني؟ معناتها البور بوزيتيف معناتها بلوز البوزيتيف موان نيجاتيف تعطينا حاجة بوزيتيف معناتها يو ا بي اللي بوزيتيف. داكور ولهنا ايش قاس يو بي دي يو بي دي دونك يو بي دي في معناتها في لا تولي لي في دي موان في بي موان في دي اور هذه البور نيجاتيف نحي منه بوزيتيف باش تلقى نيجاتيف دونك تكون نيجاتيف التونسيون هذه داكور معناتها كي ما تنزلش على البوتون انفيرس باش يصور لك تونسيون نيجاتيف داكور وانت حاشك بالتونسيون حاشك بالسونس حاشك بالبوزيتيف هكا ولا اش نعمل دونك اون ابوي سو لو بوتون انفيرس معناتها الانفيرس لو سينيال معناتها اذا كان السينيال يكون هكايا هو يرجعوا لك هكا فهمتها ولا؟ نوعا ما مش بصراحه مش معناتها برشا هذه ديما يعطيوها الكيستيون هذه راه في الباك معناتها استنى معناتها عندي لا تونسيون او بورد دو ديبو ريزيستور بوزيتيف خاطر اللي قست هنا باش قيسي تونسيون نيجاتيف خاطر الماس ماهيش اللوط الماس هي الفوق الماس كيما قلت لك تحسبها كاين لا بورد نيجاتيف كيما الكوم اللي مكتوب في الفولت متر ولا في الامبير متر داكور فهمتها؟ معناتها شنو فيه سؤال donc pour que la tension aux bornes du résistor soit donc positive pour que la tension aux bornes du dépôt résistor soit positive يحسن من الشعر اللي عملته انا هيك سي تري سامبل ما نقول لك سهله برشا اي خاطر فقره عملته كيف في الفرنسي ما عملتش فقره كيما هكا فهمتها؟ معليش نعرف الحكايه هذيك علاش نعرف الحكايه هذه؟ علاش مشكل بكري قسنا التونسيون اون بورن هذا من كله بعد قسنا التونسيون اون بورن دي كوندونساتور وقتها حطينا الماس لهنا ماس كومون هذه تسمى اون ماس فلوتونت هنا يسميوها يا اخي مش هما ديري يا اخي مش انا نحكم فيها اي علاش قد احنا قلنا لوسيلوسكوب سي ان فولت متر هكا ولا oscilloscope اي grâce à cette relation qui قيس tension au bord du dépôt résistor il suffit باش نقسمها بالار باش تعطيني لي فارياسيون كومون فاري اي en fonction du temps خاطر يو ار و اي سون بروبورسيونيل هنا داكور معناتها جو بو ديدوير لا كورب دو اي à partir de la courbe de UR juste je divise la courbe UR par la résistance R ديما كي عندنا ديبو ريزيستور نستغلوا الريلاسيون هذه باش تعطينا فكره على كومون فاري اي en fonction du temps معناتها يولي entre guillemets كأن يستعمل الأوسيلوسكوب كوم امبيرمتر داكور فهمتها؟ شويه بصراحه هذاك اكزرسيس معقد لا ما وصلش قلنا
قلنا راهو لوسيلوسكوب سي ان فولت متر ما يقيس لي كان تونسيون. السلسكوب معناتها لي كورب اللي يعطيهم لي كل هما تونسيون فونكسيون دو تون كل. اي صحيح، ما احنا مسيو ظهر لي جربناه في الكلاس، هو جوست يقيس لك معناتها التونسيون تاع اي سامحني بالتليفون. اي وي ما اهلا. لا لا ولا لا، انا قاعد نقرب. باهي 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 عايش. فهمتني يوسف؟ نستعملوا الحيله هذه باش ناخذ فكره على كومون فاري اي اون فونكسيون دو تون بار ان اوسيلوسكوب. خاطر يوسفين نلقى الكورب يو ار مثلا، لقيت كورب يو ار هكاك مثلا، نقسمها على ار تعطيني معناتها باش تكون نفس لالور، الاي باش تكون كيفها، دونك باش تكون هكا جوست ديفيزي بار ار هكا. فهمتك. فهمتها؟ خاطر عندي الاو ار والاي سون بروبورسيونيل، معناتها الفاليسيون تاع هذه كيما الفاليسيون هذه ملتيبلي بار ار. على خاطر الار هي كونستانت معناتها. اي بالطبيعه غراس سيت لوا دوم وبورد دي بوريزيتور. داكور. دونك ما نعملها كانش بورد دي بوريزيتور، خاطر لوا دوم هذه اللي فالابل كو بور ان دي بوريزيتور هكا. فهمتني؟ هو باش يقص الواحد. الشارج باش يقص لي بتاع الواحد، تحب نخليوها غدوه نكملوا الدرس هذا؟ غدوه باهي. غدوه وقتاش انت تقرا؟ غدوه نهاري معبي نقرا من 8 ل 5، نحاول في الليل كالعاده كيما الوقت هذا نعملوا ساعه. ما خفيفه ما خفيفه دونك. داكور. باهي ابعث لي برب مسيو، ابعث لي ان شاء الله خلينا نحط الشرجه باش ما يتفاش فيسع. باهي باهي اوكي. السلام على خير. على خير.